Bonjour tout le monde, salam alaikum, j'espère que vous allez bien, pour moi ça va tranquille. Donc aujourd'hui, Inch'Allah, dans ce cours, nous allons voir que les phrases interrogatives peuvent être totales et peuvent être partielles. Donc le cours غنهضروا عليه اليوم هما phrase interrogative والاشكال ديالها soit partielle soit totale، يعني soit استفهام كامل، جملة استفهامية كاملة ولا جملة استفهامية جزئية. Comme objectif de la leçon، الأهداف ديال الدرس: premièrement, qu'est-ce qu'une interrogation totale؟ شنو هو استفهام كامل؟ deuxièmement, qu'est-ce qu'une interrogation partielle؟ شنو هو استفهام جزئي؟ troisièmement, une conclusion، يعني غنختموا وغادي نشوفوا شنو قرينا في الدرس كامل. quatrièmement, des exercices باش نتمرنوا شي شويه. premièrement, qu'est-ce qu'une interrogation totale؟ شنو هو استفهام كامل؟ Quand une phrase interrogative pose une question à laquelle on peut y répondre par oui ou non, on dit que c'est une interrogation totale. Elle porte sur la phrase entière. يعني ملي كتكون عندي واحد الجمله استفهاميه، ديجا درنا الدرس ديال الجمل الاستفهاميه، كنطلب منكم انكم تمشيو تشوفوه. ملي كتكون عندنا جمله استفهاميه وهاد الجمله نقدر نجاوب عليها باه ولا لا، كنقول بان هذه جمله استفهاميه كامله. هاد الجواب ديال ولا لا كنجاوب به على الجمله كامله، ماشي على جزء منها ولكن على الجمله كامله. غادي نشوفوا مثال. premier exemple: est-ce ton frère؟ واش هذا خوك؟ Il y a deux réponses possibles، كاينين جوج ديال الاجابات ممكنه: oui c'est mon frère، راه خويا، ولا non ce n'est pas mon frère، لا راه ماشي خويا. Donc هاد لا phrase est ton frère est donc une interrogation totale. Donc هاد الجمله هي عباره عن جمله استفهاميه كامله او الاستفهام كامل. Pour le deuxième exemple: pars-tu demain؟ يعني واش غتمشي غدا؟ Il y a deux réponses possibles، كاين جوج ديال الاجابات ممكنه حتى هنايا: ولا لا. je pars demain ان شاء الله، يعني غنمشي غدا، ولا non je ne pars pas demain، يعني لا ما غاديش نمشي غدا. Donc la phrase، هاد la phrase pars-tu demain est donc une interrogation totale، يعني راها جمله استفهاميه كامله ولا استفهام كامل. Deuxièmement, qu'est-ce qu'une interrogation partielle؟ شنو هو الاستفهام الجزئي؟ Quand une phrase interrogative pose une question à laquelle on ne peut pas y répondre par oui ou non, on dit que c'est une interrogation partielle. يعني ملي كتكون عندي شي جمله استفهاميه وما نقدرش نجاوب عليها باه ولا لا، كنقولوا بان هذيك جمله استفهاميه جزئيه ولا استفهام جزئي. Elle porte sur une partie de la phrase. Elle demande donc une réponse plus détaillée que l'interrogation totale. يعني هنايا الجواب ما كيكونش كيكتفي باه ولا لا، ولكن خاصني الجواب يكونوا فيه دي ديتاي، يكونوا فيه تفاصيل اكثر باش نعرف الجواب ديال هذه الجمله. غنعطيكم دي زيكزامبل باش نفهموا اكثر. Premier exemple: pourquoi parlez-vous si fort؟ علاش كتهضر بالجد؟ On ne peut pas répondre simplement à cette question par oui ou non. يعني ما نقدرش نجاوب ولا لا. هو سولني قال لي علاش كتهضر بهذا الجهد كله، علاش كتهضر بهذا الجهد، ما يمكنش لي نقول ليه ولا لا. دونك خاصني نجاوبو avec plus de détails، خاصني نجاوبو بتفاصيل كثر باش يفهم. دونك c'est une phrase interrogative partielle، يعني هذه جمله استفهاميه جزئيه، يعني استفهام جزئي. interrogation partielle، استفهام جزئي. غادي نشوفوا مثال واحد اخر باش نفهموا اكثر. comment puis-je me rendre à l'opéra؟ كيفاش نقدر نمشي للوبيرا؟ كيفاش نقدر نمشي للوبيرا؟ il n'est pas possible، ما يمكنش de répondre à cette question par oui ou non، ما يمكنش لي نجاوب على هذه الجمله باه ولا لا. comment puis-je me rendre à l'opéra؟ كيفاش يمكن لي نمشي للوبيرا؟ ما يمكنش هو جا واحد سولني قال لي فين يمكن لي نلقى لوبيرا، فين يمكن لي نلقاها؟ ما يمكنش لي نقول ليه نجاوبو ولا نجاوبو بلا، ما يمكنش، خصني نعطيه دي ديتاي. بحال دابا مثلا غادي تمشي directement tout au long de cette rue là، tu vas tourner à droite jusqu'au feu rouge et tu vas prendre ta gauche, en face tu vas voir l'opéra. يعني انا عطيتك بزاف ديال التفاصيل، قلت لي غادي تمشي نيشان مع هاد الشارع، غدور على اليسار ولا على اليمين، غتمشي حتى يبان لك الفروج وغتعاود على اليسار ديالك غادي تلقاها اون فاس. دونك عطيتو بزاف ديال لي ديتاي باش نجاوبوا على هاد الجمله، ما عطيتوش ولا لا.
دونك هذه جملة استفهامية جزئية وغير كاملة. كونكلوزيون خاتمة غادي نختموا هادشي ونشوفوا راسنا شنو درنا في الدرس كامل. دونك لا فراز انتيروغاتيف سو بوز سو دو فورم، يعني الجملة الاستفهامية كتطرح على جوج ديال الاشكال. الشكل الاول لانتيروغاسيون توتال، يعني الاستفهام الكامل اللي يمكن لينا نجاوبوا باه ولا لا فقط، يعني ولا لا كيكفيو باش نجاوبوا على هاد الجمله. ولا لانتيروغاسيون بارسيال ما يمكنش لينا نجاوبوا فقط غير باه ولا لا، كيخصنا نعطيو بزاف ديال لي ديتاي اكثر باش نجاوبوا على هاد السؤال. اكزرسيس غادي نهضروا على ندير واحد التمرين بسيط باش نزيدو نفهموا اكثر ونشوفوا راسنا واش فهمنا شي حاجه من هاد التخربيق اللي بقيت كنخبر عليكم ولا لا. انتيروغاتيف توتال و انتيروغاتيف بارسيال، يعني واش جمله استفهاميه كامله ولا جمله استفهاميه جزئيه. ايميفو لي زيبينار فري، يعني واش كتبغي السبانخ خضرين. كومون فيت فو سولا، كيفاش قدرتي دير هادشي، كيفاش درتي هادشي. سافيفو فير دو سكي، واش كتعرف دير سكي. كومون فير دو لا كريم شانتيي، يعني كيفاش تقدر دير لا كريم شانتيي، يعني القشده الطريه، كيفاش تقدر دير القشده الطريه. بوغ لا بروميير ريبونس، يعني الجمله الاولى واش كتبغي سبانخ خضرين. دونك سي اون انتيروغاسيون ولا سي اون فراز انتيروغاتيف توتال. علاش؟ حيت نقدر نجاوب بوي ولا نو. ايميفو لي زيبينار فري، واش كتبغي السبانخ خضرين، نقدر نقول ولا لا، كنبغيهم ولا ما كنبغيهمش، ولا لا. دونك سي اون فراز انتيروغاتيف توتال. بور لا دوزيام فراز كومون فيت فو سولا، كيفاش كدير هادشي. دونك هنا سي اون فراز انتيروغاتيف بارسيال ولا سي اون انتيروغاسيون بارسيال. ما يمكنش ليا نجاوب ولا لا، كيخصني نعطي بليس دو ديتاي باش نشرح لك اكثر. هو قال لي كيفاش كدير هكا، ما يمكنش ليا نقول ليه ولا لا، كيخصني نعطيه الديتاي. كندير مثلا هكا، كندير هكا، كنعطيه الديتاي. دونك سي اون انتيروغاسيون بارسيال. بور لا ترويزيام فراز savez-vous faire du ski، واش كتعرف دير السكي. دونك هنا سي اون فراز انتيروغاتيف توتال. علاش؟ حيت نقدر نجاوب ولا لا. واش كتعرف دير السكي، نقدر نقول ليه ونقدر نقول ليه لا. دونك هنا الجواب غيكون كامل الا قلت ليه وي ولا قلت ليه نو. دونك سي اون انتيروغاسيون توتال. بور لا ديرنيير فراز ديرنيير اكزامبل كومون فير دو لا كريم شانتيي، يعني كيفاش نقدر نصيب لا كريم شانتيي، كيفاش نقدر نصيب القشده الطريه. هنا ما يمكنش ليا نجاوبو ولا لا. هو سولني قال لي كيفاش نقدر نصايب واحد الحاجه وانا نقول ليه ولا نقول ليه لا، ماشي جواب. دونك خصني نعطيه بليس دو ديتاي، خصني نعطيه تفاصيل اكثر باش نشرح ليه، باش من خلال الشرح ديالي نقدر نجاوبو على السؤال ديالو. حيت ولا لا ما غيكفيونيش باش نجاوب ليه على السؤال ديالو. دونك هذه استفهام جزئي ولا سي اون انتيروغاسيون بارسيال. Donc notre vidéo touche à sa fin. Merci de bien suivre cette leçon. كنشكركم بزاف حيت تبعتوا الدرس ديالي حتى الاخر. ما تنساوش انكم ديروا جيم، لايكي لا فيديو، ابونيفو على شين، تابوناو معنا في لاشين، اكتيفيو لا كلوش باش يوصلكم الجديد ملي نلوحوه في الوقت ان شاء الله. كان معكم محمد من لاشين لو فرونسي بالدارجه، كنقول لكم تهلاو في راسكم.